خوتي اختي، جيت لل market نقبض شي مسائل خاصين. هو صراحة لا، الزبده، الفرماج، العسل، بحال هذا الشيء ديال الفطور. صافي، خليكم معايا، نقلب لكم الكاميرا ونعدل معكم جولة هون. بالنسبة لهم الطفيلات، عدلت معكم جولة خفيفة في هذا ال market اللي انا كنجيه، قريب لي هذا اللي تحت الدار. عندهم كل شيء صراحه. انا كاع كيجيبني له الخضرة كنقبضوها لعند الخضار تحتنا، كيجيبها fraîche. كيجيبني له هذا العصيرات، بحال هون عندهم عصيرات الباربه، عصيرات الخوخ، الليمون، اللي بغيتو. وصافي، هون هذه الجهة هما اللي ديال الشكلاط، انواع الشكلاط وقيطات. انا مسلوبه على هذه البلاصه. هذه القيطه ديال orange cake كان سبحان الله غالية عليا، ما حد جيت لايطاليا درك نشوفها، ما بحال تقولوا مليت منها. هي مذاقها زوين وكل شيء، غير منين تاكليها قباله صافي تطلع لك في الراس. وتشوف هذا الشيء اللي كاين. خلوكم معايا، غنشارك معكم اللي بعض المقتطفات عندي في الطب. ما تنساو لايكات، تعاليق، وني بيكم. لحقت، ما يمكنش انا نجي للسبيطار وما يزيدوني موعد ثاني. جيت اليوم، جبت لهم التحاليل ديال داكشي اللي كنت شاركت معكم في التيك وزادوني ورقة ثانية ديال تحاليل ثانية. ولكن المهم بعد quand même نقصوا شويه، لانهم كانوا ياسرين. درك خفوا عليا. منين كيعود ما قالك والو، كتعودي قريبه، كينقصوا عليك التحاليل. ما تليتيش كتمشي قباله، كيعطوك لا الفيتامينات والادويه. بالنسبة للطفيلات اللي قالوا لي اميمة كم عندك، هذا السؤال ما قد نجاوب عليه صراحه، نخاف على راسي نكذب عليكم. المسألة الثانية ما بقالي والو. المسألة الثالثة، بالنسبة للطفلات اللي كيقولوا لي أميمة كرشك ما بانت، كاين ناس كاع اللي مشكات مازالوا في الامر جاي، هما مصدقينه، راني عارفه. كرشي ما بانت بيا طويله، يعني جبر عندي الجناب، جبر منين يتخشى ومنين يدور ومنين يسدر، فهمتوا؟ يعني لو كنت قصيرة بوينتا كيف هاك كان اللي يتكركب بالعجله وتمرق. يعني غير ملي كتعودي راه شكتك زينة وطويلة و داكشي ما كتظهري. فانا كنعود واقفة برا، الناس ما كيعرفوني، والله ما كتبان فيا نهائيا. مازال عندي واحد الورقة هذه غنتلفن عليهم وغادي نلغيها، لانهم قالوا لي بغيتي تعدليها ما بغيتي تعدليها. هذه vaccin، واحد الدقة ديال الفيروس، انها فهمتي باش تحميك من العدوى والبكتيريا ومن هاكشي. المهم الحمد لله مؤخرا كنوكل شوية من الحديد، شوية من العديد، شوية من اللوبيا وداكشي، جبروا عندي توازن في التحاليل، يعني قالوا لي مزيان. صافي كرعيه نتفخ نتفخ نتفخ. شنو نقول لكم، لحقت القياس 40 في النعاير والصبابط، ما تلاقي يجي قدي والو، كرعيه نتفخ من شي حق. و هذا الشيء اللي كاين. مولانا رزقني باكبر هديه، عطاني اكبر هديه في هذه الغربة. علاه؟ لانه عرف نيتي وعرف عني فعلا كنت وحيده، عرف عني عانيت بزاف، تصب عليا بزاف، نضحك عليا بزاف، نسرقت بزاف، يعني تعرضت لجميع انواع الاستغلال، سواء في هذه التراب سواء في بلادي. فالحمد لله يمكن مولانا بغى يعطيني هذا الشيء باش كاع داكشي اللي كنت انا كنتصرف فيه مع البراني، وداكشي اللي كنت نعطيه، وداك الجود اللي كنت نجود عليهم، داكشي كامل صافي مشى. دابا اللي يعود اللي يعود داكشي اللي كنت نعدل معاهم مات، لا صافي نهائيا. انا وقفت وحبست، لان من هون لقدام اي شيء دايز في ولدي، دايز في انا وفي ولدي. يعني الصدقة ما كتقر في الناس، والله الخير ما تليقر الواحد الخير ويعدلو في ولادو ولا في ركابيه فقط. نعدلو في ولدي ينفعني غدا ولا بعد غدا، نجبر كاع شي نحط عليه الراس، نسند عليه، يساندني، يوقف معايا راجل الحمد لله. شوفوا بالنسبة للطفلات كانوا يسولوني امي واش عندك طفل ولا طفله، عندي طفيل. يطلع يشبه لمو. فراسكم ملي كنجي نعدل التحاليل ديال الايكوغرافيه التلفازه كيقولوا لي mamma mia مونيلو مونيلو مونيلو، زعما هي مشاغب. علاه؟ فين يجي يعدلوا له التلفازه باش يلودوا عليه كيتشقلب لهم، كيتم يدور يهرب، فكتقول لي مشاغب. قلت لها في اخلاقي هي مشاغب. قلت لها مالها مو جاية قاطعه 12 دولة من تركيا، قاطعه البلقان كاملة، وبغيتي ولدها ما يعود مشاغب. هو مولاي يعود لا مشاغب، هو اللي يعود كثار من مشاغب اللي عدل مني انا 20. ايوا راه قال لك المثل اللي ما تشبه لمولاها حرام. فانا زين عندي يمرق كيفي، يمرق خير مني صراحه، ويعود حتى هو ما يخاف، يعود شجاع وتعود نفسه زينة وحاره، وان شاء الله انني ليه ربي احسن تربيه وليه نقريه في احسن المدارس. قد نعدل ياسر المسائل عليه. لا لانه قلت لكم واحد الهدية اللي هي زوينه، مولانا كيعطيك واحد الونيس اللي ونسك ونسيان. انا ما جبرت حد، الصحابات كتطرحي عليهم الراس اللي كتغدرك اللي كتكلم فيك، ماشي عامه. عندي شي نماذج، عندي شي طويفيلات معدلات صراحه. الناس كتثقي فيهم كيخدلوك، كتجي تبغي تعدي شي حاجة باش تدخري بها، يعني باش تجمعي بها، باش تقولي انا هذه المسله من بعد لهن نعدل بها هذه المسله، ولا لي نقبض بها هذه المسله، ولا يعني كتعود عندك احلام وطموحات. كيستغلوا الغربة ديالك، كينصبوا عليك، كيدوا لك فلوسك. الله يهدي. واحد الاسانسور نفتح وهادو الناس ما رقوا من زري. نمشي لدارنا اللي نتخطى على الجزار هو الاول. غنجيب الكبده ما كنحملهاش، ما كندورش بها. غنجيب القنزه وغنجيب القلب. المهم غنجيب داك التخابيق لانني هادو الايام ما تعبت كندور شوية باللحوم على حساب قالوا لي. شوفوا راني زغبي ما معدله ما والو، لا دوشت البلسامو ديميلور ومرقت، فضروري اللي من هذا الشيء. والحمد لله كاع علمني، قالوا لي انا التحاليل عادو عندي مزيانين. يلا الاسانسور يغني تا تا. Grazie. صافي هادو الماكن ديال السبيطار ما تيقوا بهم، ها هما شفتوهم. كنت لانني انا الاغلبية كنت متبعة في داك الطابق الفوقاني، يعني piano 4، الطابق الرابع اللي خاص بالحوامل وبداكشي ديال الولادة والتخربه. المهم كنت متبعة فما و فهمت ملي كنجي كنقعد لي نحاني الطبيب على حسب الاسامي باش لي ندخل، كنفوت نحاني شوية ديك 10 دقائق ربع ساعة هكا. كنقول نمشي لهذا الماكن نمرق تشيبس، نمرق الشكلاط، نمرق الماء وداكشي. واحد الماكينة جمعت لي واحد الصريف كامل واحد النهار، شي 17 اورو اللي دخلت فيها. قلت زعما باش تمرق العصير وتمرق الماء وتمرق واحد الشكلاط ديال كيندر، ما خالق شي ما تمرقو. دات لي خوتي ديك 17 اورو كامله، ما مرقت لي والو، نصبت عليا. دخلت عند الطبيبة غدير لي visite وقلت لها الماكينة اللي برا دات لي ال soldi. قالت لي no no lascia lascia. قالت لي تمي جيبي معاك داكشي من الحانوت اللي حدا الدار. ايوا صافي هادشي اللي كاين، خلوكم معايا. رايها مرقت اللي تجي لاوروبا هاش اللي تجبروا عندكم 10 ريال 2 ريال. المهم هذه 20 سنتيم اللي هي تقريبا درهم. يا ربي.